بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اتعرفنا على الديسيشن تري كلاسيفاير، ازاي بيشتغل وازاي بنحسب الكوست فانكشن او الريدكشن في الامبيوريتي عن طريق الجيني او الانتروبي، ازاي بنتعامل مع الكاتيجوريكال فيتشرز والنيوميريكال فيتشرز. في الدرس ده هنتعرف على تطبيق عملي على الديسيشن تري كلاسيفاير. طبعا في الاول بنimporت اللايبريز اللي بنستخدمها، بعد كده هنريد الداتا بتاعتنا. الداتا بتاعتنا هي التيتانيك داتا، اشتغلنا عليها قبل كده في مرحلة الداتا اناليسيز. المرة دي برضه هنشتغل عليها ولكن بشكل مختصر شوية. الكود هنا بيتشيك الباص بتاع السي اس في فايل، سواء انا شغال على جوجل كولاب او شغال على اللوكال، عشان يبتدي يحدد الباص قبل ما اقراه في البانداس. ابتدينا نقرا الفايل بتاعنا. ده شكل الداتا، طبعا مش جديد عليك. التارجت بتاعنا سرفايفد او نوت سرفايفد. دلوقتي بنشتغل ماشين ليرنينج، فعايزين ترين موديل ما بين الفيتشرز والتارجت عشان بعد كده اقدر اعمل بريدكشن على التارجت بتاعي اللي هو سرفايفد. وطبعا هو 0 اور 1، فكلاسيفيكيشن بروبلم. بقيه الكولومز هي الفيتشرز بتاعتي. هنبتدي نتعرف سريعا على الداتا اللي معانا من خلال دوت انفو، من خلال الديسكرايب. في شويه كولومز في الاول مش هتهمني، مش هتاثر معايا في التارجت، زي الباسنجر اي دي، النيم، التيكت، الكابن. عملت لهم دروب من الاول. برضو هنا لو بصينا على الديسكريبشن ممكن ناخد بالنا من التوزيعه بتاعت الداتا، المينيمم فاليوز والماكسيمم فاليوز وغيرها من الانسايتس اللي ممكن نطلع بيها من النيوميريكال ديسكريبشن. برضو لو بصينا على الميسنج فاليوز هنلاقي عندنا في الايدج وفي الامباركد، ونقدر نحدد هاندلنج للميسنج فاليوز زي ما اتعلمنا قبل كده. سريعا كده ابتدينا نظبط شكل الكولومز، بس نخلي النيمنج بتاعها لور كيس، وهنبتدي نقسم اكس وواي. وبرضو ابتديت اتخلى عن بعض الكولومز. انا ببسط المسألة هنا بحيث اركز في الموديلنج، لكن طبعا حاجة زي الفير والامباركد ممكن يكون لها تأثير في التارجت. احنا هدفنا بس دلوقتي ان احنا بناخد سامبل من الداتا، يعتبر من ناحية الفيتشرز كأننا عاملين فيتشر سيلكشن. ويمكن احنا هنا ما عملناش تيست عشان نشوف ايه الفيتشرز اللي ناخدها سيلكتد، ولكن بناء على الاناليسيس اللي كنا عاملينه قبل كده. لو نفتكر مع بعض كان معانا الكلاس والسكس والايدج هم اكتر فيتشرز مؤثرة. فللتبسيط احنا تخلينا عن كل الفيتشرز الاخرى وخدنا الكلاس والسكس والايدج هما الاكس بتوعنا، والواي اللي هو التارجت السرفايفد زي ما اتفقنا. كان عندنا ميسنج في الامباركت، كده كده عملنا دروب للكولوم كله. لسه عندي ميسنج في الايدج، فانا محتاج هاندل الميسنج في الايدج. والسكس هنا عندي كاتيجوريكال، محتاج احوله لنيوميريكال. في مرحله البري بروسيسنج حولنا على طول من خلال البانداز عن طريق المابينج فانكشن ال6 في ميل وميل ل 0 و1. بعد كده عملنا سبليتنج للداتا، تريننج وتستنج، وبعد كده استخدمنا الكي ان ان امبيوتر عشان الميسنج فاليوز اللي في الايدج عندي. كده الداتا بتاعتي جاهزه ان هي تخش على الديسيشن تري كلاسيفاير. بعمل امبورت للديسيشن تري كلاسيفاير من sklearn.tree، باخد انستنس من الاوبجكت بتاعي، بعمل فيت على التريننج داتا، اقدر اعمل بريدكشن واقيس الاكيورسي بتاعتي على التريننج وعلى التست. الجميل في الديسيشن تري ان هي زي ما بيقولوا كده easy to use easy to interpret. تقدر تترجم البريدكشن بتاعها جاي ازاي، تقدر تشوف شكل التري، تقدر تعمل فيجواليزيشن. وده اللي هنعمله دلوقتي من sklearn.tree. هنimport بلوت تري. البلوت تري دلوقتي خد مننا الكلاسيفاير اللي اتعمل له تريننج على الداتا، وبديله اسماء الفيتشرز واسماء التارجت بتاعنا عشان بس شكل الفيجواليزيشن يبقى واضح بالنسبه لي. الباقي ده كله تظبيط في البلوت. البرنت بتاع التريننج اكيورسي والتستنج اكيورسي بيقول لي ان انا عندي هنا حوالي 88% اكيورسي في التريننج، 78% في التستنج. يبدو كده ان هو رايح ناحيه الاوفر فيتنج. لو بصينا على الفيجواليزيشن طبعا هيكون شكله صعب جدا، وده لان هو بيفضل يعمل سبليتنج لحد ما يوصل للبيور ليف. زي ما قلنا قبل كده ان كل الانستنس تقول لي كلاس واحد او في ستوبنج كرايتيريا اخرى زي اللي هنشوفهم بعد شويه. طيب انا كده هنا ما حددتش اي بارامتر، فانا واخد الديفولت بتاعي. وهنلاحظ هنا في الفيجواليزيشن بيقول لي ان هو بيطبق الجيني. هتلاقيه هنا بدأ بال6 از روت نود، اقل من او يساوي نص اللي هو يبقى 0 اللي هو فيميل، ادي ده البرانش الشمال. بعد كده فولس هيبقى 1 اللي هو الميل، وبعد كده يبتدي يسأل عن الكلاس، وهكذا يفضل يعمل سبليتنج. طيب لو عايزين ناخد كرايتيريا تانية غير الجيني، احنا عرفنا ان عندي الانتروبي، وده الشكل الكيرف بتاعها مش هيفرق معايا كتير. هو الرينج بتاعها بتتحرك من 0 ل 1 زي برضو الجيني اندكس. كل اللي محتاج احدده از هايبر بارامتر الكرايتيريون انتروبي. نفس التريننج، نفس البريدكشن، هنلاحظ تقريبا نفس البرفورمانس من ناحيه الاكيورسي. ولو ركزنا برضو مع الجراف ومشينا معاه واحده واحده هنلاقيهم متقاربين جدا. طيب
شفنا ان احنا رايحين ناحيه الاوفر فيتنج، وده لانه بيفضل يعمل سبليتنج كتير جدا عشان يحاول يوصل للبيور ليف او يقرب منها. فعشان نعالج النقطه دي محتاجين نعمل برونينج، زي تقليم الشجره دي، او بلغه الماشين ليرنينج ريجولاريزيشن. ريجولاريزيشن اخليه يقلل السبليتنج شويه عشان ما يوصلش لمرحله الاوفر فيتنج. عندنا هايبر بارامترز كتير هنبص عليها في الاسكليرن. هنتست مع بعض دلوقتي 3 هايبر بارامترز اقدر من خلالهم اعمل ريجولاريزيشن. اول حاجه بالنسبه لي الماكس ديبس. زي ما قلنا قبل كده ان انا لما بقسم اول مره ده ليفل 1 او ديبس 1، وبعد كده لما بقسم تاني في كل برانش ديبس 2 ديبس 3 ليفلز كده بتنزل معايا في الشجره بتاعتي. انا ممكن احدد ماكسيمم ليفل او اللي بنسميها ماكسيمم ديبس اللي تقف عنده الشجره بتاعتي ما يحصلش سبليتنج تاني. هنا مثلا انا حددت الماكسيمم ديبس ب5، فهيبتدي الاحظ ان هو ادي 1 2 3 4 5. هنا حتى لو هو شايف ان في فرصه ان يعمل سبليتنج مش هيقدر يعمل سبليتنج لان انا عملت له ليميتنج بالماكسيمم ديبس. لو خلينا الماكسيمم ديبس ب3 فهنلاحظ ان التري بتاعتنا وقفت عند ديبس 3، وهنلاحظ ان الاكيوريسي بتاعتنا اتغيرت. كنا بنتكلم هنا في الفارق ما بين التريننج والتستنج ما بين 88 و80 تقريبا، هنا بقينا في رينج 81 و80. فالاكيوريسي بتاعت التريننج والتستنج قربوا من بعض جدا، فواضح ان انا رايح في ناحيه ان انا بقلل الاوفر فيتنج بشكل كويس جدا. وهنا استخدمت هايبر بارامتر واحد بس هو الماكسيمم ديبس. طيب يا ترى ايه افضل رقم استخدمه في الماكسيمم ديبس؟ هنا هحتاج ان انا اعمل هايبر بارامتر تيوننج، استخدم الجريد سيرش او الراندوم سيرش زي ما عرفنا قبل كده عشان اعرف ايه افضل ماكسيمم ديبس بالنسبه لي في حاله الداتا اللي شغال عليها. الماكسيمم ديبس هو اول هايبر بارامتر ببص عليه في حاله ان انا عايز اعمل ريجولاريزيشن، لكن برضو عندي طرق تانية زي المينيمم سامبلز سبليت، والديفولت بتاعها بيكون 2، وده بيعبر عن المينيمم نمبر اوف سامبلز عشان اعمل سبليت. فهو باي ديفولت 2، فانا سايبه لغايه 2 يقدر يعمل سبليتنج لاي نود تقابله. فانا هنا لو عايز اعمل ريجولاريزيشن عايز اوقف السبليتنج، فانا محتاج ازود الرقم ده. فلو تخيلنا ان انا خليت المينيمم سامبلز ب 100، هنا انا ما حددتش الماكسيمم ديبس ولا حاجه، انا استخدمت هايبر بارامتر واحد هو المينيمم سامبلز سبليت خليته ب 100. فانا هنا بحدده ان انت على الاقل يكون في النود اللي هتقسم عندها في 100 سامبل عشان تقدر تعمل سبليتنج. لو في اقل من 100 ما تعملش سبليتنج. فلو بصينا هنا في الحاله دي برضو هنلاقينا عالجنا شويه جزء من الاوفر فيتنج، وصلنا ل 82 77 الفرق ما بين التريننج والتستنج. ولو بصينا على السبليتنج في الفيجواليزيشن هنلاحظ ان هو وصل لمرحله هنا مثلا 81 في الشكل ده ابتدى ان هو يوقف سبليتنج. قبلها مثلا كان عنده 128، فده اكبر من المينيمم يقدر يعمل سبليتنج. طبعا هو هنا وقف في البرانش ده، لكن في البرانش التاني فضل مكمل لان هو معدي المينيمم سامبلز. هنا عندنا مثلا 241 165 مثلا لغايه هنا 101. لما ابتدى يقسمهم وصل هنا 97، ال 97 اقل من ال 100 ما قدرش يعمل سبليتنج تاني. فده برضو هايبر بارامتر بالنسبه لي المينيمم سامبلز سبليت. لو غيرت في الديفولت بتاعه وزودته اقدر اقلل السبليتنج واتحكم في الاوفر فيتنج. تالت هايبر بارامتر معانا وهو متشابه شويه هو المينيمم سامبل سليف. هنا بيقول ان هو المينيمم نمبر اوف سامبلز عشان اقدر اعتبر ان النود دي ليف. فهو باي ديفولت واحد زي ما شفنا قبل كده. وصلنا لنود فيها 1 سامبل، وال1 سامبل دي طبعا تقول لكلاس معين فهيبتدي يوقف. لو انا ابتديت اكبر برضو الرقم ده زي ما احنا هنا حطيناه ب 100 هنلاقيه هنا مثلا في الفيجواليزيشن وصل ل 115. ال 115 دول رغم ان هم متوزعين 59 و56، فبالنسبه لي طبعا ما ينفعش اقول دي بيور ليف. يعني مثلا الناحية التانية عندي 125 و5. لو خدنا مبدأ الفوتنج ففي واحد راجح جدا اقدر اقول ده كلاس 1، لكن هنا 56 و59 وبرضه وقف لان انا محجمه بالمينيمم سامبل ليف. هتقولي بس هنا 115 دي لو هبص عليها يبقى انا ببص على الهايبر بارامتر اللي فات اللي هو المينيمم سامبلز عشان اعمل سبليت، لكن هنا انا ببص على المينيمم سامبلز عشان اعتبرها ليف. معناها ايه؟ معناها ان هو ممكن يحاول هنا يعمل سبليت هيلاقي هنا اقل من ال100. يعني النود دي لو عملت سبليت لتو نودز ايا كان السؤال اللي هساله هيطلع في كل نود رقم اقل من ال100، فمش هقدر اعتبرها ليف. فلازم ارجع خطوه لفوق اللي هي النود اللي قبليها عند ال115
115. فمثلا هنا الناحيه اليمين كان عندي هنا 283، لما قسمتهم هنا 169 وهنا 114، فبرضو كل رقم فيهم محقق فوق ال 100، فاقدر اعتبره ليف نود. اخر حاجه هنبص عليها نقدر برضو نعمل بيها ريجولاريزيشن هي المينيمم امبيوريتي ديكريز. وهنا بمنتهى البساطه هو بيسال ايه الفرق في الامبيوريتي ما بين قبل السؤال وبعد السؤال. يا ترى حصل ديكريز بشكل يستدعي ان انا اسال السؤال ده اصلا؟ فهو باي ديفولت بزيرو، فهنا انا مش مفترض ان لازم يحصل ديكريز في الامبيوريتي. لكن لو انا ابتديت ازود الرقم ده شويه، خليته مثلا بخمسة من 1000، فهنا هتلاقي برضو ان هو عمل برونينج او ريجولاريزيشن، لان هو هيبتدي يقيس في كل ليفل. انا لو هسال دلوقتي وهعمل سبليتنج، يا ترى هيحصل ديكريزنج في الامبيوريتي او هاخد انفورميشن جين يستاهل ان انا اسال السؤال ده طبعا على حسب الثريشولد اللي انا حاطه. الامبيوريتي ديكريز هتبقى 5 من 1000 او اكتر، هيبتدي يعمل سبليتنج. لو هيلاقي الديكريز اقل من كده، فالانفورميشن جين قليل، ما يستاهلش بالنسبه لي ان انا اعمل سبليتنج، هيوقف السبليتنج. طبعا دي كلها هايبر بارامترز، انا ما اقدرش احدد القيمه المناسبه لكل داتا غير لما اعمل جريد سيرش او راندوم سيرش، اتست اكتر من رقم لغايه لما اشوف افضل رقم مناسب بالنسبه لي. طيب كده اتكلمنا عن البرونينج او ريجولاريزيشن فور ديسيشن تري، ودي من اهم النقط، لان الديسيشن تري من المودلز اللي بتروح ناحيه الاوفر فيتنج بسهوله. سريعا بس عايزين نشوف شكل الاوتبوت اللي ممكن نطلع بيه من الديسيشن تري كلاسيفاير، لانه فيه شويه حاجات انترستنج. اول حاجه بمنتهى البساطه جبت نيو داتا بالنسبه لي، نفترض ان راكب على السفينه بتاعت تايتانيك، كان في كلاس 1، ال6 بزيرو اللي هي فيميل، الاتش ب 35. ده كده شكل الداتا النيو اللي انا هبتدي اتست الموديل بتاعي عليها او هعمل بريدكشن. استخدمت الامبيوتر بتاعي، طبعا انا هنا مش محتاج ان انا استخدمه لان انا ما عنديش هنا ميسنج فاليو محتاج اعمل لها امبيوتيشن، لكن كخطوه لاي نيو داتا بتعدي على الامبيوتر، لو تخيلنا مثلا ان انا مدخل هنا مش شخص واحد، مدخل 10 اشخاص وعندي ميسنج فاليو في الايدج. عامه ده شكل الداتا اللي هتدخل على الموديل واللي هو مستنيها، اللي هو شكل الاري اللي فيها الثلاث قيم. او الاوتبوت ممكن احصل عليه هو الاوتبوت الطبيعي لما اعمل دوت بريدكت ويديني اري هنا 1 ده معناه ان هو كلاس 1، فانا عرفت ان الراجل ده سرفايف. ممكن اكون مهتم ان انا اعرف البروبابيلتي، فانا بدل ما استخدم دوت بريدكت اقدر استخدم دوت بريدكت بروبا، فبيديني بروبابيلتي بتاعت كلاس 0 وكلاس 1. فهنا كلاس 0 تقريبا 4 من 100 وكلاس 1 96 من 100، فعشان كده طبعا هو في البريدكشن قال لي كلاس 1. لو حابب اخد البروبابيلتي بتاعت كلاس 1 بره واضربها في 100 عشان اخدها از برسنتج واقول ان البروبابيلتي اوف سرفايفنج للشخص ده 96%، ممكن اعملها بالشكل ده. من الحاجات اللطيفه برضو في الديسيشن تري والمودلز اللي بعد كده هنشوفها، الانسامبل مودلز اللي بتتبني على الديسيشن تري، فكره الفيتشر امبورتنس، واللي ممكن استخدمها في الفيتشر سيلكشن. ابدا في الاول ادي كل الفيتشرز للديسيشن تري واسيبها تشتغل كويس، وبعد كده في الاوتبوت اقدر اتست ايه الامبورتنس لكل فيتشر. هو بيقيسها ازاي هنا؟ هو بيقيسها عن طريق الجيني، برضو هو بيقيس الريدكشن في الامبيوريتي لكل فيتشر لوحدها. طيب هنا انا معيش غير 3 فيتشرز بس، فلما استدعي الاتريبيوت دوت فيتشر امبورتنس هيديني كل فيتشر الامبورتنس بتاعتها قد ايه، ولازم اخد بالي من الترتيب هنا على حسب الترتيب اللي هو واخده في الفيتنج. لو حطيناهم في شكل كده سيريس عشان ابتدي ارتبهم براحتي، وبعد كده عملتهم اس بار بلوت، يطلع لي هنا ال6 هو اعلى حاجه فعلا، وبعد كده الكلاس، وبعد كده الايدج. فلو انا معايا مثلا هنا 10 فيتشرز مثلا او اكتر، ممكن اسلكت بالموست امبورتنت بالنسبه لي واشوف يا ترى هيحصل دروب في البرفورمانس بتاع الموديل بتاعي ولا لا. كده يعتبر خلصنا كل ما يخص الديسيشن تري كلاسيفاير. اهم الحاجات اللي محتاج ابص عليها في اسكلير. بعض الميثودز برضو ممكن تكون مفيده بالنسبه لي احيانا، زي ان انا ابص على السكور، احنا كنا بنجيبها فوق من الاكيورسي سكور، او ان انا ابقى عايز اعرف الدبس من جيت دبس، يا ترى الكلاسيفاير بتاعي خد دبس قد ايه، نمبر اوف ليفز، وصلت لكام ليف في الاخر، او ابص على البارامترز كلها بتاعه الكلاسيفاير بتاعي، وغيرها من الميثودز اللي ممكن نرجع للاسكلين دوكيومنتيشن نتعرف عليها.